السلام عليكم. كما تابعنا قبيلة المقابلة الشيقة والممتعة ما بين الأهلي المصري وريال مدريد الإسباني، أنا شخصيا بكل صراحة كنت كنتمنى يفوز الأهلي المصري. علاش؟ باش يلاقي الهلال السعودي في النهاية، وتكون النهاية عربية خالصة، والفوز لأحد الفريقين العربيين بهذه الكأس الغالية اللي ما عندهاش فرقة بالنسبة للفرق العربية. المهم كنقول الأهلي المصري hard luck والخير إن شاء الله في المسابقات الجاية. دابا كيبقى الهلال السعودي اللي غادي يهز واحد الحمل ثقيل، لا بالنسبة للسعودية البلد ديالهم، ولا بالنسبة للدول العربية. المهم عندي واحد التحية تبارك الله بالنسبة للجمهور الجمهور المغربي اللي هو واحد الجمهور ذواق وعاشق لكرة القدم. لهذا كنتمناو خير إن شاء الله للهلال السعودي في النهاية أمام ريال مدريد الإسباني. شكرا لكم، السلام عليكم.